السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنشوف دلوقتي مع بعض طريقة عمل ميرور في برنامج سكتش اب. هنرسم شكل، نبدأ من نقطة الأوريجين، نقطة الأصل في البرنامج، ونتحرك في المحور الأزرق. بعد كده نقفل الشكل، هيظهر عندنا الشكل بالطريقة دي. نعمل جروب زي ما اتعلمنا في كورس البداية في سكتش اب. بعد ما عملنا جروب، عايزين نعمل ميرور للجروب ده. هناخد نسخة بأداة الموف وندوس كنترول، وبعد كده برضه لسه ما عملناش الميرور، هندوس اس عشان نبقى في أداة السكيل. كل الأدوات دي شرحناها في الكورس، كورس البداية في سكتش اب. هنتحرك بالشكل ده ونكتب -1 في البار تحت، هيبقى عندنا الشكل اتعمل له ميرور. هنحركه بالطريقة دي يكون عندنا الشكل ده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.